يمكن لدفتر التخطيط الخاص بك أن يكون انعكاساً لمن تكون وما هي أولوياتك، بقدر ما يستخدم دفتر التخطيط عموماً لتعزيز الإنتاجية وزيادة الوضوح والمساعدة في مهاراتك التنظيمية، أو مجرد كونه لوحة فارغة لإبداعاتك الفنية. ماذا عن العناية بالذات؟ من خلال تجربتي لمدة 5 سنوات في استخدام دفتر التخطيط، أدركت أنه ساعدني في إنجاز المهام. كما تعلمون، لقد ساعدني في الاعتناء بالأشياء من حولي. ولكن ماذا عني أنا؟ هل يساعدني دفتر التخطيط في الاعتناء بنفسي؟ بكل صدق، ليس حقاً، ليس طوال الوقت. لذا، إذا كنت تتفق مع ما شاركته أو كنت تبحث فقط عن بعض صفحات العناية بالذات، فقد وصلت إلى المكان الصحيح. في هذا الفيديو، سأقدم لك 10 أفكار لصفحات العناية بالذات يمكنك تجربتها، بالإضافة إلى توضيح كيف يمكنك ممارسة العناية بالذات فعلياً باستخدام هذه الصفحات. قبل أن نبدأ، أريد فقط أن أقدم تذكيراً لطيفاً للجميع بأن يأخذوا ما يناسبهم ويتركوا ما لا يناسبهم. فقط كن منفتحاً وجرب الأشياء. لا تجبر نفسك على القيام بصفحة إذا كانت لا تساعدك في شحن طاقتك أو الحفاظ على علاقة صحية مع نفسك. الهدف من دمج العناية بالذات في دفتر التخطيط الخاص بك هو خلق مساحة آمنة لك وحدك. يمكنك اختيار تخصيص بضع صفحات في دفتر التخطيط للعناية بالذات، أو يمكنك تخصيص دفتر كامل لذلك. الأمر يعود إليك، ويمكنك أن تكون فنياً بقدر ما تريد أو بسيطاً مينيماليست بقدر ما تحب. مرة أخرى، الأمر يعود إليك تماماً. إنه دفتر التخطيط الخاص بك، وهذه قواعدك الخاصة. وأجل، أردت فقط توضيح ذلك قبل البدء. الآن، لنبدأ. أولاً، لدينا قائمة مراجعة للأيام السيئة. إذا كنت قد شاهدت فيديو نصائح الإنتاجية الخاص بي، فستعرف أن النصيحة رقم 2 هي تفقد حالتك النفسية. في ذلك الفيديو، قدمت قائمة المراجعة الشخصية التي أستخدمها عندما أكون في مزاج سيء أو حزينة، أو عندما لا أشعر بأنني على طبيعتي أو لست بخير. أياً كان السبب، ألجأ إلى تلك القائمة. إذن، لما لا ننشئ صفحة لهذه القائمة حتى تتمكن من الرجوع إليها دائماً في أي وقت تشعر فيه بالإرهاق أو عدم الرضا أو القلق أو الضغط أو أي شيء آخر. بالنسبة للعنوان في هذه الصفحة، سأستخدم قلم زيبرا مايلد لاينر الخاص بي بالإضافة إلى أختامي. مع استمرارك في مشاهدة هذا الفيديو، ستدرك أن جميع عناويني تقريباً تتكون فقط من أختامي وأقلامي، وهذا لأنني أحب البساطة، كما أن خط يدي ليس الأفضل. أيضاً، جميع صفحاتي مصممة باستخدام قلمين فقط، وهما أقلام موجي بمقاس 0.38 و 0.7 ملم. هناك 10 أسئلة أجيب عليها في قائمتي، وهي: أولاً، هل كنت تأكل بطريقة صحية؟ ماذا كنت تطعم نفسك مؤخراً؟ هل أنت جائع الآن؟ هل يمكنك تحضير شيء جيد لتأكله؟ ثانياً، هل أنت تشرب كمية كافية من الماء؟ هل تحتاج إلى بعض الماء أو العصير؟ ثالثاً، هل كنت تنام بما يكفي مؤخراً؟ هل تحتاج إلى الاستلقاء الآن وأخذ قيلولة؟ رابعاً، هل تحتاج إلى الاستحمام أو هل سيساعدك تغيير ملابسك؟ خامساً، هل محيطك مرتب ونظيف؟ هل يمكنك ترتيب غرفتك قليلاً؟ سادساً، هل كنت في الطبيعة مؤخراً؟ هل حصلت على بعض أشعة الشمس؟ هل يمكنك تناول بعض فيتامين د الآن؟ سابعاً، هل حركت جسمك بعد؟ هل تحتاج إلى الذهاب للمشي أو الركض؟ هل سيساعدك ممارسة التمارين الرياضية؟ ثامناً، هل تحدثت إلى شخص يمكنه مساعدتك في ترتيب أفكارك ومشاعرك؟ هل هناك شخص في حياتك يمكنك الانفتاح معه ومشاركة ضعفك؟ تاسعاً، هل تحتاج إلى السلام والهدوء؟ هل سيساعدك التأمل أم سيكون الاستماع للموسيقى أفضل؟ عاشراً، هل تحتاج إلى البكاء؟ البكاء وسيلة رائعة لتفريغ المشاعر، لذا فأنا أشجع على ذلك دائماً. وها هي القائمة كيف تبدو. تأكد من وضع علامة على هذه الصفحة في فهرس دفتر يومياتك لكي تتمكن من الرجوع إليها دائماً عندما لا تشعر بحالة جيدة، حتى تكتشف بسرعة ما يجري معك، وفي النهاية تستعيد عافيتك. التالي هو سجل التوكيدات والامتنان. طريقة لممارسة العناية بالذات في دفتر يومياتك هي ممارسة التحدث أو الكتابة لنفسك بلطف وإيجابية، بالإضافة إلى التعبير المستمر عن الامتنان. أعتقد أننا جميعاً نعلم أن كلماتنا والطريقة التي نوصل بها رسائلنا للآخرين لها تأثير كبير، وأعتقد أنه من المهم أيضاً ألا نكون دقيقين في كلامنا مع الآخرين فحسب، بل أن نكون دقيقين في كلامنا مع أنفسنا أيضاً. من المهم أيضاً أن نكون ممتنين لأن الامتنان يوفر منظوراً أوضح. إنه يمنحنا الثبات ويجعلنا ندرك مقدار الخير الموجود في العالم حتى عندما تصبح الأمور صعبة. مع قول ذلك، لدي صفحتان لتجربتهما، وهما سجلات شهرية للتوكيدات والامتنان، ولكن لديك خيار القيام إما بتصميم صفحة واحدة أو صفحتين لكل سجل. بما أننا في شهر مايو وقت تسجيل هذا الفيديو، سنجعل أحد جانبي هذه الصفحة لتوكيدات مايو والجانب الآخر لامتنان مايو. أساساً لهذا التخطيط،
ستكتب كل يوم توكيدا واحدا وجملة امتنان واحدة طوال الشهر. الشيء التالي الذي ستفعله هو ترقيم أيام الشهر على طول الصفحة. القيام بذلك فقط سيبقي الصفحة بسيطة للغاية، لكني سأضيف القليل من الألوان باستخدام أقلام زبرا مايلد لاينر. هنا أقوم بتضليل سطر وترك سطر على طول الصفحة. هذا يعني أنه في هذه الصفحة ستكون الأيام الفردية من الشهر هي المظللة. أنصح بهذا التخطيط لأنني أعتقد أنه من الأفضل ممارسة التوكيدات الإيجابية والامتنان بكميات صغيرة يومياً. فالعبرة ليست بما تكتبه، بل باستمرارك على هذه العادة وبمشاعرك أثناء الكتابة. ثم أقوم بنفس الشيء على الجانب الآخر. هذا هو الشكل الذي تبدو عليه حالياً. والآن أقوم بكتابة جميع تواريخ الشهر. وهذا هو الشكل النهائي لهذا التخطيط. التالي هو التخطيط الممتد على صفحتين. سأعرض عليكم كيف ستبدو صفحة التوكيدات. ببساطة، أن تكتب التوكيدات على صفحتين. يمكنك أن تكون بسيطاً أو فنياً بقدر ما تشاء. لهذا التخطيط سأعرض عليكم نسخة فنية. أنا فقط أقوم ببعض المرح هنا. أستخدم شريط الزينة والملصقات وأضعها في أماكن عشوائية لملء الفراغ قبل كتابة توكيدات الشهر. وهكذا تبدو الصفحة وهي فارغة. وهكذا تبدو بعد الكتابة فيها. التالي هو صفحة أفكار العناية بالذات. بشكل أساسي، صفحة أفكار العناية بالذات هي مكان لتجميع مختلف أنشطة العناية بالذات التي يمكنك القيام بها. هناك طرق متنوعة يمكنك من خلالها تنظيم هذه الصفحة. يمكنك تصنيفها بناء على الوقت الذي يستغرقه كل نشاط، مثل أن تضع أنشطة تستغرق دقيقتين في جزء، و5 دقائق، و20 دقيقة، وساعة، وهكذا دواليك. أو ما أفعله شخصياً هو تصنيفها وفقاً لنوع العناية بالذات. عاطفية، وهي العناية التي تتضمن أنشطة تساعدك على التواصل مع مشاعرك والتأمل فيها. عملية، وهي العناية التي تتضمن فعل أشياء تلبي جوانب حياتك الأساسية لتجنب الإرهاق أو مسببات التوتر الخارجية. جسدية، وهي العناية التي تتعلق بتحسين صحتك الجسدية العامة. ذهنية، وهي العناية التي تحفز عقلك وتجعلك تفكر. الاجتماعي، وهو الرعاية الذاتية التي تغذي علاقاتك الشخصية وتعمقها. الرعاية الذاتية الروحية التي تغذي روحك وتجعلك تتأمل في أشياء تتجاوز ذاتك والعالم المادي. أوصي بتجميع أنشطتك تحت موضوع معين، لأن ذلك سيجعل القائمة أقل ترهيباً من قائمة مهام شاملة للرعاية الذاتية، وسيسهل عليك تحديد ما تحتاجه حقاً. لهذا التصميم سأستخدم مجموعة متنوعة من الأقلام الملونة لإبراز كل نوع من أنواع الرعاية الذاتية على الصفحة. هنا أقوم فقط بإنشاء 6 عناوين مختلفة. أنا لا أحسب عدد المسافات بين كل عنوان. أنا أخمن مكانها أثناء العمل، ثم أقوم بتسمية الأجزاء المضللة بكل نوع من أنواع الرعاية الذاتية. قررت بعد ذلك عمل حدود لكل مجموعة من مجموعات الرعاية الذاتية. يمكنك ملاحظة أنها ليست متقنة لأنني قررت القيام بذلك باندفاع أثناء التسجيل. إنها ليست جيدة جدا. بصراحة، لا أستطيع رسم خط مستقيم ولو كان ذلك سينقذ حياتي. ولكن مهلا، أعتقد أن هذا يضفي طابعا فنيا عفويا. لا أعلم. إذن، كيف تستخدم دفتر ملاحظاتك لدمج الرعاية الذاتية في حياتك اليومية؟ الآن بعد أن قدمت لك بعض الأفكار، كيف تبدأ فعلياً في ممارسة الرعاية الذاتية باستخدام هذه الخطط والحفاظ على هذه العادة في حياتك اليومية؟ أعتقد أن الأمر يعتمد في النهاية على كيفية دمج الرعاية الذاتية كعادة ثابتة، بالإضافة إلى كيفية التخطيط لها مسبقاً وجدولتها. إذا لم تخصص وقتاً للرعاية الذاتية، فمن المحتمل ألا تجد وقتاً لها. مثل بقية المهام في جدولك اليومي، قم بجدولة الرعاية الذاتية. حدد موعداً ثابتاً لا يقبل التأجيل مع نفسك دونه في مخططك. ضعه في تطبيق نوشن، أو حدد له وقتاً، أو أدرجه في تقويمك، أو مذكراتك، أو دفتر ملاحظاتك، أياً كانت الوسيلة التي تستخدمها لتنظيم وقتك. ضع جدولاً زمنياً محكماً. لا أعلم عنك، لكن عندما كنت أصغر سناً،
كان لدي ارتباط سلبي بكلمة جدول، لأنها كانت تشعرني بأنني أسبن نفسي في قائمة مهام لذلك اليوم. لكن الآن بعد أن كبرت، أدركت أن الجدول يعني تصميم يومك بالطريقة التي تريدها. نعم، ستكون لديك مسؤوليات. نعم، ستكون لديك أشياء يجب عليك القيام بها ولا ترغب حقا في فعلها. لا مفر من ذلك. الأمر هكذا بالنسبة للجميع في هذا العالم، لكن تفاوض مع نفسك. أضف تلك الاستراحات، أضف فترات الراحة تلك، أضف القليل من الرعاية الذاتية إلى روتينك. إذا كنت تطمح حقا لدمج الرعاية الذاتية في حياتك اليومية، فكيف تظهر هذه الرعاية بشكل يومي أو أسبوعي أو حتى شهري؟ خذ هدفك السامي: أريد أن أعتني بنفسي، وقم بتفكيكه إلى خطوات صغيرة قابلة للتنفيذ وأنشطة يومية بسيطة. بالنسبة لي شخصياً، أقوم بجدولة أنشطة الرعاية الذاتية الخاصة بي يومياً وأسبوعياً. ما أفعله في عطلة نهاية الأسبوع هو مراجعة الأسبوع القادم، وأرى ما ينتظرني من مهام، ثم ألقي نظرة على صفحة أفكار الرعاية الذاتية في دفتر ملاحظاتي وبرنامج نوشن، وأربط بينهما وأقول: حسناً، ما هي أنشطة الرعاية الذاتية الكبيرة التي يمكنني جدولتها لهذا الأسبوع؟ بعد ذلك، أقوم بجدولة أنشطة رعاية ذاتية أصغر في نفس اليوم. هذه الطريقة في القيام بالأمور نجحت معي. لقد تطلب الأمر مني بضع محاولات بالتأكيد لمعرفة أفضل طريقة لدمج الرعاية الذاتية بما يتناسب مع جدول عملي. فقط جرب أشياء مختلفة. لن تلتزم بعادة من المرة الأولى. سيستغرق الأمر بضع محاولات بالتأكيد، لكن استمر في التجربة. كن مستعدا للفشل، وهكذا ستجد ما يناسبك. كلما كنت أكثر اتساقا مع عادة الرعاية الذاتية هذه، ستشعر بفوائد دمجها في حياتك اليومية بشكل أسرع وأعمق. كان هذا كل ما لدي في حديث الصغير. الآن لننتقل إلى الصفحات التالية. بعد ذلك، لدي 3 تصاميم عن الحب والسعادة. بقدر ما تتعلق الرعاية الذاتية بالتجديد والاستراحة واستشعار المشاعر، فهي أيضا احتفاء بالأشياء والتجارب التي تحبها في حياتك. إنها تتعلق بالأشياء التي تجلب لك البهجة، كما أنها تتعلق بالصفات التي تعجبك في نفسك. هذا التصميم الأول مخصص لكتابة الأشياء التي تحبها في نفسك. لإضافة لمسة من الألوان، أستخدم قلم زبرا مايلد لاينر لعمل إطار، ثم أرسم بعض الرسومات التوضيحية لملء الصفحة، لأنني لا أعتقد أنني أستطيع كتابة صفحة كاملة عما أحبه في نفسي. لكن ربما يوما ما، عندما أقلل من انتقاد ذاتي، قد أتمكن من كتابة صفحة كاملة. سنرى. بعد ذلك، أقوم بملء الصفحة. التالي هو تصميم أنا أستطيع، فعلت، وسأفعل. هنا أقوم بتقسيم هذه الصفحة إلى 4 أقسام، ثم أجيب ببساطة على الأسئلة الموجهة. هذا مجرد بديل آخر لتصميم الأشياء التي أحبها في نفسي، حيث تحصل على توجيه أكبر فيما يمكنك الكتابة عنه. إذن، مع قسمي أنا، كتبت: أنا لطيف، أنا معطاءة، أنا بديهية. بالنسبة لما يمكنني فعله، كتبت أنني أستطيع صنع فيديوهات يوتيوب، يمكنني التحدث بلغات مختلفة. وبالنسبة لما أنجزته، كتبت أنني بدأت قناة على يوتيوب. وبالنسبة لما سأفعله، كتبت أنني سأستمر في النمو والازدهار، سأكون صبورة، وأشياء من هذا القبيل. الصفحة الأخيرة هي عن الأشياء التي تسعدني. مثل الأولى، استخدمت قلمي لتحديد إطار بسيط، رسمت بعض الرسومات العفوية لملء الصفحة قليلاً، ثم كتبت مجموعة من الأشياء التي تسعدني حقاً مثل غروب الشمس، القطط، الكلاب، الكتابة، القراءة، مشاهدة الأنمي المفضل، بوفيه السوشي المفتوح، تشيز كيك، تلقي الزهور، وعندما يتذكر شخص ما تفصيلاً عنك. وهذا هو شكل الصفحة. التالي هو التدوين القائم على أسئلة محددة. التدوين من خلال الأسئلة هو وسيلة رائعة للتواصل مع ذاتك، ومعرفة حالتك العاطفية والذهنية، وتحديد ما تقدره حقاً، وأيضاً لتعميق فهمك لنفسك. لدي سؤالان أود طرحهما عليك، يمكنك استخدامهما يومياً أو أسبوعياً. الأمر يعود إليك تماماً. الأول هو شيء أفعله كل ليلة قبل النوم، ويسمى إنجازات اليوم. حسناً، هنا أعرض عليكم كيف أقوم بتسجيل يومياتي. أطبع يوم الأسبوع باستخدام الختم، أكتب التاريخ، أكتب امتناني ثم قائمة مهامي، وفي الأسفل تماماً أكتب إنجازات اليوم. وهناك أكتب 3 أشياء أنا ممتنة جدا لحدوثها، والتي سارت بشكل جيد أو حدثت بشكل صحيح في ذلك اليوم. ويجب أن تكون أحداثا وقعت في ذلك اليوم تحديدا، ولا يمكن أن تكون شيئا كان ضمن قائمة مهامك، لأنك حينها ستكتفي بنقل ما كتبته في قائمة المهام. الثاني هو نموذج للتأمل الذاتي يركز حقاً على توضيح كيف سار يومك أو أسبوعك أو شهرك، وما الذي كنت تقدره وتعطيه الأولوية،
وما الذي يجب أن تكون فخوراً وممتنناً له؟ هنا أقوم بإنشاء 6 عناوين لأن هذه الصفحة ستتضمن 6 أشياء عليك الإجابة عنها. وهذه هي الأشياء التي ستجيب عنها. تحد وجهته. تعلمت شيئاً وما زلت أعمل على تطويره. أنا فخورة بنفسي لأنني اعتنيت بنفسي من خلال وأنا ممتنة لام. يمكنك القيام بذلك كل يوم، يمكنك القيام بذلك كل أسبوع، أو يمكنك القيام بذلك في نهاية الشهر. أقوم هنا بملئها حتى تأخذ فكرة عن الشكل الذي ستبدو عليه. هذا ما تبدو عليه الصفحتان جنباً إلى جنب. أخيراً وليس آخراً، لدي مذكرة شخصية. جزء من العناية بالذات هو قضاء الوقت مع نفسك، وطريقة لقضاء الوقت مع نفسك هي تفريغ أفكارك والتفكير في هويتك وما تقدره، والحلم والكتابة عن أهدافك ورؤيتك للحياة. هناك طرق عديدة لكتابة اليوميات والاحتفاظ بمذكرات. يمكنك القيام بذلك في دفتر ملاحظات أو في ملف ذي 6 حلقات. يمكنك الكتابة بأسلوب التدفق الحر للأفكار، مثل إفراغ كل ما يخطر ببالك، أو يمكنك أن تكون أكثر فنياً وإبداعاً من خلال الرسم وإضافة الصور والملصقات والأشرطة اللاصقة الملونة. في الختام، إليكم استعراض سريع لكل صفحة من الصفحات. وهذا كل شيء. تلك كانت أفكاري ال10 لصفحات العناية بالذات في دفترك، وكيف يمكنك دمج العناية بالذات في حياتك اليومية. آمل أن يكون هذا الفيديو قد نال إعجابكم. أخبروني في التعليقات أنه إذا كنتم ترغبون في رؤية المزيد من محتوى دفاتر اليوميات أو العناية بالذات، أنا منفتحة على تقديم كلا النوعين، وكما هو الحال دائما، شكرا جزيلا لكم على المشاهدة. أنا أقدر ذلك حقا، ولا تنسوا الإعجاب والاشتراك لأن ذلك يساعد القناة كثيرا. وأجل، أعتقد أن هذا كل شيء. حسناً، أتمنى لكم وقتاً طيباً أينما كنتم، وأراكم في الفيديو القادم. وداعاً.